الأسبوع الماضي أنهينا تغليف الواجهة الأمامية لبيتنا اللي عم نبنيه بالجبال، وباقي علينا الجدار الأخير بين المستويين لنكون انتهينا من تغليف البيت كامل. هالجدار صغير بالحجم لكن تفاصيله كتيرة ومعقدة نوعا ما، ومع أنه بنمر بمنخفض قطبي ودرجات حرارة تحت الصفر، بس لازم ننهي الجدار بأسرع وقت لأننا على أبواب عاصفة ثلجية كبيرة وبرد قارس. Yeah. وأخيرا وصلت. Maybe. Good. Baba. No. كيف صار دافي؟ لا تحكي لي. دفى يعني. فين الدفاية اللي استخدمناها السنة الماضية؟ على الفاضي تجيبش. هاي شغل مساحات صغيرة. أنا نفسي أولع الحطب بس رح ننخنق. الجو كتير برد، وهذا الأسبوع بالذات نحن والبناء اللي عم نبنيه رح يكون تحت امتحان قوي. المفروض إنه نكمل الشباك اللي موجود بين السقفين، وبصراحة هذا الإشي شوي قلقنا، وبنفس الوقت درجات الحرارة ما عم تسمح إنه نشتغل بحرية. برد. ممكن نتزحلق؟ أطول شوي عشان عليك. كمية الهواء اللي عم تدخل من الشباك هذا بليز ما توقع. تجمد. يا سلام. هذا أنا بفكره مي اللي عليه، هذا كلياته تجمد. أوه. ده واحد وعشرين درجة.
هاي المنطقة رح يجي فيها قصتين، لأنه في عندنا ميلان فوق وعندنا ميلان تحت. واللي تحت هيك عندهم عكس بعض. وهلا والله يا جماعة، أجواء إشي فاخر. الحرارة مش عم تطلع من تحت الصفر، تجمد صلها يومين ورا بعض. هي ناقص 4 أو 5، بس الريل فيل أو الملموسة ناقص 11. يعني إذا الواحد بيمسك شوية مي بديرها على الأرض بتجمد خلال ثواني. امبارح سكرت هاي، رجعت عملتها 2 ب4 مثل ما شفتوا، عشان ما أضيق مساحة الدرج. لازم أعزلها بفوم اللي هو سبراي فوم بيحكوله. إن شاء الله أقدر ألاقي طريقة إني أجيب فوم بكمية صغيرة. أنا مش مخطط أعمل البيت كلياته بالفوم، قرأت عنه كتير، هو أعلى نسبة عزل بيعملها هذا الفوم. لكن في كتير دراسات بتحكي إنه هذا مع الزمن بضل يفرز غازات سامة مش كويسة بتصير محشورة جوا البيت. بالإضافة سعره كتير عالي، هو أغلى نوع عزل. ما راح اتجه مع الفوم، بس هاي الواجهة مضطر اعمل لها فوم لانها سمكتها صغيرة، فلا عشان تنعزل منيح لازم تتسوى فوم. الباقي لسه مش متأكد، ممكن صوف صخري، ممكن
في كتير خيارات للعزل، في الفايبر جلاس، في يعني لما يجي وقته. بس الآن بدي أرجع لهاي. كتير إجا اقتراحات إنه أخلي شبابيك كبيرة وشباك مثلث وإلى آخره. حلوة الفكرة، بس إحنا برضو ما بدناش نعمل إشي كتير مكلف يكون. وتفصيل الشبابيك هون والقزاز هذا أرقامه مش قليلة نهائيا. فعم نحاول نضل ريزنبل، واقعيين بموضوع التكاليف. بس بالمقابل بدنا نعمل اشي حلو ومرتب طبعا. فهاي هون راح ترجع تنعمل شباك تقريبا مربع. ما اجاني خبر على الشبابيك لسه، بس مش راح استنى، بدي ابلش اقص فيها واجهز الفتحة تبعت الشباك. اول مرة بنحس بهيك برد. طبعا كل اشي مفرز، كل انابيب المي، كل اشي مفرز. هذا الجو بجيبش معاه لا عزل ولا غيره. ريح نتفة صغيرة يا دوب مليمتر، يعني ملي 2 ملي. سلالم صاير. اهلا وسهلا. السقف لساته تمام، ما وقع او خلصنا. بدنا نلحق نركب الشباك قبل ما يصير فيه شيء. قبل ما يوقع. هذا هون. هيك؟ هن ايه؟ للهندسة. تمت العملية بنجاح والسقف ما وقع علينا. ليش كنت بتستدعي وقع يعني؟ لا يعني كنت محتاطة عندك شك بشغلي؟ لا ما لا بس عشان نتجهز للثلج اللي جاي. قلبي 10 فيه. تركي قهوتي.
اتركي قهوتي. أنا بعرفك. على فكرة أنا عم بشرب فيها. لا ما شفت. بدل ما تحكي مسكين صار له ساعتين بيشتغل بالبرد والثلج، بدل ما أعمل له كاس شاي مثلا. لو جايب كاس شاي كان قلت لك خذ القهوة. قال لا بديش أجيب شاي، بدي أشرب لك القهوة. بالضبط. شغل بالبرد زي سواقة البسكليت، إذا بتوقفي تقلبي. صور ما أنت ماشية ضل أمورك ممتازة. العدة مرات بتدفي مرات. God bless you. هيك صارت ميزانة. بابا بوظة بهالبرد يا زلمة. Papa, at night I sweat. شو بدها؟ No, there's an ice spike on this. Look at its ice. See? اليوم مش راح اخذكم على لوز عشانكم ما بتحبوه، بدي اخذكم على محل تاني. هذا هوم ديبو بابا، Why ابن عمه للوز.
أول مرة بنيجي على هوم ديبو لأنه بعيد عنا بجوز ساعة وشوي، فمع إنه الكل بحكي لنا إنه هوم ديبو فيه خيارات أكتر وأرخص، بس هين عم نطلع فيه أشياء حلوة مختلفة عن لوز، بس مش قادر ألاقي إشي عشان أقارن أسعار. طب ما في هلا والله. هلا والله. راح اليوم كيف؟ ما ضلش فيها هلا والله. والله ضل. السقف كلياته قطعة جليد، ما بعرف إذا مبين على الكاميرا. هذا الأسبوع من أبرد الأسابيع اللي بتمر علينا هون من لما إجينا على الأرض، ومبارح كان بارد جدا، فاستغلينا اليوم بأنه طلعنا اشترينا شوية أغراض، خلصت مشوار بنك صار لي أشهر مأجله. تبضعنا لأنه جايينا موجة تلج، عاصفة ثلجية مرتبة، وهون مش متعودين بهاي المنطقة انه يجي هيك جو، يعني ما بتتلج بالعادة، بنزل أكم من سنتي وما بتراكم بدوب تاني يوم، بس بسبب انخفاض درجات الحرارة هلأ إذا بتتلج التلج رح يصير قزاز، فأتوقع فيها حشرة كويسة. اليوم بارد منيح، هلأ 10 تحت الصفر درجة الحرارة، بس لأنه في شوية شمس ممتاز. خلصنا هاي الواجهة، عملت الشباك تبعها، رجعت عملته بالقياس اللي أنا بدي أعمله. بدنا نستنى شوي هلا مع الشمسات يدوب الجليد اللي فوق عشان نقدر نطلع نسكر هاي الواجهة عشان ما ينزل عنا تلج بكرة. إن شاء الله ما تكون تلج كبيرة، اللي نقدر نكمل شغل ونقدر نتحرك وترتفع درجات الحرارة شوي، لأنه هرمنا من البرد. يعني أم يونان بتطلع بتوقف معاي نص ساعة زمن، بعدين بتروح بتهرب. الأطراف يعني ما بنحس فيهم نهائيا مع الأجواء هاي. صلها أسبوع تحت الصفر درجة الحرارة، أسبوع كامل ما ارتفعت عن الصفر لا بالليل ولا بالنهار. خلينا نسكر هاي الواجهة، بعدين لازم نبلش نفتح شبابيك ونعمل راب لكل البيت.
ساتر شي بجنن. هذا اللي مهون علي اليوم. راح اطلعها كمان هاي طالعة 4 كوش. لا مضبوط 21. هلو جو. Hi. Come in. 23. Is Laura with you? Oh yeah. Okay, come. 20. برضو بالصوره. محاولة جديدة، قطعة جديدة. اوكي. لا يا زلمه ايش؟ حتى الترقيع بالصوره. لازم نجيب السلم الثاني. يلا من هناك. بعدين
تمام. ها هندسي ولا كعب؟ هندسة. خليني وين بدعس؟ استنى. ناس هني. ايوه نفسي انك ما تطلع بالهواء. هلا والله. اهلا وسهلا. ستاش 13 ونص. 13 ونص. هون وهاي هون. هلا والله. وهيك صرنا جاهزين للثلج يا مدام.